السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصقر يا جماعة من أذكى الطيور الجارحة جدا، يعني مجرد احنا ما اصطادناه وتمكنا منه عمل نفسه مريض أو ميت، ولكن ساعة ما تقرب منه بص حضراتكم هو شرس جدا. هو صقر من الأنواع الشرسة جدا، ولكن طول ما هو حاسس إن هو خارج السيطرة، شايفين شرس ازاي؟ يعني ممكن يعضك في أي وقت. فأنت احذر إن أنت تلعب مع الصقر لأن هو غدار وذكي جدا. هو لو حس بالأمان هيسيبك ويجري. يعني احنا حاولنا نصطاده في وقت اللي ما كان مطمن وحاسس بالامان، ما قدرناش عليه، ولكن لما حس ان احنا اتمكنا بص حضراتكم عضته قويه جدا على فكره. فخد بالك وانت بتتعامل مع الصقور لان دي من الطيور الجارحه.